single day I'm gonna make something great. السلام عليكم حبيباتي، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جيتكم بغوسيت تاع كروكي. سي اون غوسيت فريمون اونسيان، هزيتها على ماما. اي هاد لا غوسيت اللي راح نعطيها لكم ديروا بها اونيكمون دو بودان دو كروكي. اللي تحب دير بلوس ما عليها غير تزيد لي ميزور. الوغ لا غوسيت راحين يكونوا عندنا زوج حبات بيض، نص كاس زيت، نص كاس سكر، لا لوفور شيميك ان باكي، نديرو شويه تاع لا فارين بلوتو لا لوفور باش نحيو الريحه تاع البيض. اي بيان سور ما نساوش لا فارين، انا نستعمل لا فارين سيم. رايحين نبداو في الخلطه تاعنا بيان سور لي في. الوغ فوالا، هام ليك زوج حبات تاع البيض راني خلطتهم، حطيت معاهم نص كاس تاع الزيت. اللي تحب دير بالميكسور دير بالميكسور، سينون vous pouvez utiliser le fouet juste هكذا خفيف ظريف وخلاص. نحطو نص كاس تاع السكر، il faut bien mélanger le sucre, l'huile et les œufs. يعطينا un aspect شويه ثقيل، ماشي يبان خاكر شويه. كيما تقول لي مامير توجور لو سكري تاع لي غاتو سي كي تخلط لو سكر مع البيض، سي سا لو سكري باش تصلح لك العفسه كيما في الموسكوتشو. الوغ دوكا نحط لا فارين اي لا لوفور. هنا نحط لو باكي تاع لا لوفور بولانجي، هذا لوفور شيميك. Je vais mettre un peu de vanille. كما يقولوا عين كنيزانك، سي ليكيفالون تاع une demi-cuillère. نخلط شويه بيان سور. la farine. إنني أعمل بطريقة عشوائية parce que j'ai l'habitude de faire cette recette. Ça fait على بالي à peu près شحال نزيد. mais نتوما ديروا la première fois ديروا قيس un verre وخلطوا. وزيدوا شوفوا. de toute façon la farine كما يقولوا عينك ميزانك. انا دوك نوري لكم à peu près كيفاش لازم تكون لا بات باش كي ديروا نتوما لا فارين تكونوا على بالكم. Le fouet et je vais utiliser mes mains. Et en vérité هذا باكيت تاع لا فارين جديد بقى لي منه شويه استعملته. لا بواط elle est là. هاي لا بواط دو فارين. هذاك واش بقى في لو باكي. On va utiliser la spatule. اللي تحب تلبز بيديها تلبز. انا ما نحبش بزاف الطلباز، نحب بوكو بلوس هاد لا سباتول نوتيليزيها لي بلو براتيك، تجيني بلو براتيك. شوفوا لاسبي هنا مازال.
Alors, comme je vous ai dit les filles, qui تخلطوا la farine عينكم ميزانكم تولي عندكم l'aspect هذا. Regardez, comme ça. تجي تلصق شويه مي سي لا ميور. لو كان نزيدوا لها شويه لا فارين هنا راح تيبس والكروكي تاعنا يجي بزاف يابس. دوكو اون فا لا ليسي كوم سا. دوك نروحو نديرو دو بودان ونحطهم في لو بلاطو باش تحتهم يطيبوا. الوغ فوالا جي في لي دو بودان تاوعي. الطريقه القديمه كاع سي دو دارونجي في لي كوتي هكا en sorte que يجي مسكم. فوالا وهذيك اللقطه هذيك اللي نحبها انا كنديرها ماما هكا دائما تقولي توريها لي تقولي باش يجي الشباب زت وجا الشباب اي فوالا. الوغ انا هنايا كاين اللي يدهنوا بالحليب، كاين اللي يدير له القهوه، كاين اللي ما يديروا له والو، كل وحده واش تحب دير. انا نحب ندير القهوه باش يحمر لي شويه ومن داك جو في دو لي اوسي. ندهنهم بالقهوه وندير له شويه سكر من الفوق. كاين اللي يديروا البيض، ايوا جوزي يديروا البيض يديروا الحليب كيما يحبوا. مي جينيرالمون هادوك اللي يحبوا على فا شغل ما عندهم حاجه في الكروكي يخرج محمر ولا لا باسكو يديروا له شوكولا، يديروا له كلاصاج تاع الشوكولا والكوفريت، كاين يديروا الشوكولا بيستاش، كاين شوكولا بجوز كيما تحبوا. انا بور لو مومون ما عندي والو، ماني نخرج ماني نشري، كيما يقولوا استعمل ما عندي في المنزل، هذا مكان. اي فوالا بعد نرفد وندير لهم شويه سكر هكذا كي تاع قهوجي. يلاه قلت لكم سي لونسيان ميثود بكري عند قيوس. دوكا راح نحطو في الفور يطيب ومن بعد نوري لكم النتيجه. الوغ لي في هاوليكم بعد ما طاب الكروكي تاعي. شفتوا كيفاش يجي حمر الله الله هكذا باهي ماشي كاع محروق. عندي الميثود اللي نديرها هو سخون وانا نقطعو ومن بعد ندور لي كوتي نحطهم يزيدو يتحمروا ومن بعد نزيد ندورو ونحط الكوتي الاخر يزيد يتحمر. سخون tenir comme ça. زدت حبة كبيرة. نحب نخليها القلبوزة هذه الكبيرة هكذا. بسم الله. ما تخافوش تقولوا نقطعوا سخون يتكسر ولا ما يتكسر ما والو، يسوفي برك يكون عندكم موس ناضي وتعرفوا تقطعوه ديليكاتمون كومون دي. عين تروحي ها. اي فوالا دركا ندورهم كاع هكذا. هذه هي لاستوس اللي قلت لكم عليها. شغل نحط الكروكي تاعي كاع هكذا على هاد لو كوتي باش يتحمر ومن بعد نزيد ندورو لوطخ كوتي باش يتحمر. الوغ لي في جيسبر تكون عجبتكم لا روسيت. ما تنساوش ديروا جيم اي فوز ابوني على ما باج. بقاو على خير. على بروشين روسيت ان شاء الله.